الحمد لله الفتاح، وصلى الله على سيدنا محمد إمام الأرواح إلى مسالك الفلاح، وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. كان الحديث في المجلس الماضي عن التمييز بين خواطر الخير والشر، وأن معرفة الفرق بين خاطر الخير وخاطر الشر بعرضها على الشريعة المطهرة، فما استحسنته الشريعة فهو الحسن، وما لم فهو القبيح، فإن لم يتضح لنقص معرفة عند العارض للخاطر، أو لأن الأمر من المباح وهذا الأكثر، المباح المطلق، هل هو الآن خير له أو شر، يعرضه على هدي السلف الصالح، ماذا كانوا يستحسنون من ذلك ويستقبحون. إن لم يتضح اعرضه على نفسك، فإن وجدت النفس نشيطة إليه مسارعة فهو في الغالب من الشر. وتحدثنا بعد ذلك عن أنواع خواطر الشر، كيف نميز بين خاطر الشر الذي يأتي من الشيطان أو النفس أو الذي يكون استدراجا. تتذكرون كنا نذكر أن خاطر الشر إذا دفعه الذكر فهو من الشيطان، وإذا أصر خاطر الشر على نوع معين من الشر ورفض أن ينتقل حتى إلى نوع أسوأ منه من الشر فهو من النفس، لأنها تلح على هواها وعلى ما تريد. وإذا جاء بعيد معصية أو تقصير فلم يتب الإنسان منها أو استهتر بها فهو من الخطر الاستدراج. وتتذكرون أن كنا نقول أن خاطر الشيطان علاجه الذكر، خاطر النفس قلله، واحد جابها بطريقة مؤدبة قال تقليل الزاد، تقليل العلف لهذه النفس وتحميلها الشغل الأكثر، فإن هذا يضعف رعونة النفس عند النفس على صاحبها. ما تتذكرون في الرحلات أحيانا لما يخرجون رحلات طويلة ويتسلقون جبال، أو يخرج الإنسان في رحلة خارج منطقته في غابة، أو يقبل على نفسه ما لا يقبله في البيت من التعب، ممكن يشرب ماء أقل تعقيما وأقل نظافة، ممكن ينام على أي مكان، مع أنه في البيت لو قليل الفراش غير مريح ما يأتيه النوم. لو سمحتي نامي، يعني أنا بكرة عندي شغل، نامي يا نفس، أبدا ريحني أنا غير مرتاحة. كما يقولون إخواننا هنا في الشام، دخيل الله تنامي، ما النفس ما ترضى، ما تريد تنام، لكن في وقت الجد ما عندك حل إلا تنامي على هذا الأرض، أنت في رحلة أو في صحراء تنام. دليل على ماذا؟ أنه بالإمكان أن تنام. لماذا رفضت هنا أن تنام؟ رعونة. لكن لما أجبرت على الأمر قبلت، فالنفس تحتاج إلى ترويض. وذكرنا أيضا أنه من الخطر على الإنسان أن يلحظ أن خاطر الشر جاءه بعد معصية، أن معنى هذا أن هناك غضب من الله يحتاج أن يسترضي ربه، يرجع ويستغفر ويشعر قلبه خطورة الأمر، فإذا نظر الله إليه ورأى هذا المعنى قبله. لكن السؤال الآن الذي وجهه إلى إخواني الذين حضروا المجلس الماضي والذين شاهدوه، هل أقمتم شيء من هذه الميازين على أنفسكم أم لا؟ لأن هذا العلم علم عمل. خذ هذه المسائل وطبقها، إذا لم تأخذها ولم تحملها محمل الجد والعمل، الاستفادة منها لن تكون هي المقصود. أنت سائر إلى الله، سر إلى الله بحق بعمل. في هذا المجلس سنواصل إن شاء الله عز وجل وضع ميزان آخر لتمييز خواطر الخير. قلنا أن مصدر خاطر الخير إما أن يكون من الله مباشرة إلهاما، يلهمك الله فعله فألهمها فجورها وتقواها، هذا دليل على أن قد يلهم من قبل الله إما الشر أو الخير، إما والعياذ بالله استدراجا وتنبيها، أو يكون من فضل الله عز وجل تكريما وعطاء وثوابا، أو أن يكون خاطر الخير من الملك، وسميناه لو ذكرتم في المجلس قبل الماضي لمة الملك، كما جاء في الحديث عنه صلى الله عليه وسلم. كيف تميز بين خاطر وخاطر، أن هذا الخاطر جاء لمة من ملك أو هذا الخاطر جاءك من الله مثوبة؟ قالوا أيضا 3 موازين، لازلنا مع الثلاثة. الميزان الأول، انظر هل هذا الخاطر من أعمال القلوب أو من أعمال الظاهر. ما معنى هذا الكلام؟ الأعمال المقربة إلى الله إما أن تكون أعمال ظاهرة، قم صلي ركعتين، هذا عمل شريف راقي ظاهر، قم تصدق ب10 دراهم، قم زر أحد الأقارب والأرحام. وإما أن تكون من أعمال القلوب، هل حضر قلبك مع الله في الركعتين؟ هل راعيت الإخلاص وعدم الرياء؟ هل تنبهت من أن لا تعجب بنفسك في حال الصلاة؟ هل راعيت الإخلاص عند عطاء المال والصدقة، لم تباهي أمام الآخرين؟ هل راعيت نفس الفقير وأنت تعطيه، أم أشعرته بالمنة وأنت تعطيه؟ هذه معاني قلبية في المعاملة. هل عندما قررت أن تصوم صدقت في نيتك؟
هل استحضرت المقصود من ذلك؟ فهذه الأعمال القلبية. فإذا عندنا أعمال ظاهرة وأعمال قلبية، أعمال باطنة، أعمال جسدية، أعمال قلبية، أعمال ظاهرة، أعمال باطنة. قال انظر خاطر الخير بعد أن ميزته وعرفت أنه خاطر خير، هل هو من الأعمال القلبية أو من الأعمال الجسدية؟ من الأعمال الباطنة أو من الأعمال الظاهرة؟ قال إن كان الخاطر من أعمال الباطنة فهو من الله عز وجل مباشرة، لأن أمور الباطنة القلبية هذا فوق إدراك ساداتنا الملائكة، لا يطلعون عليها في نفس الإنسان. هذا ضابط الثاني قالوا انظر هل هذا الخاطر يأتيك ناصح وينصرف، أم أنه يأتيك ناصح ومصر ملح عليك قم اعمل؟ قال إن كان ناصح فإن قبلته فبها ونعمت، لم تقبله ينصرف، فهو من الملائكة لمة ملك، لأن الملك ينصحك، ما قبلت النصيحة يمشي. تريد مثل لذلك؟ أما استيقظت ليلة من الليالي في الثلث الأخير من الليل، فتحت عينيك نظرت إلى الساعة 2:30 الساعة 3، خطر في قلبك لماذا لا أتوضأ وصلي ركعتين؟ يجرب الصلاة اللي يسمونها صلاة الليل، يكلمون عن قيام الليل، نشوف نصلي ركعتين صلاة الليل، أو نعيد حال كنا فيه مع الله نصلي في الليل. خطر في قلبك هذا، ثم جاءك خاطر لا بس شوية أغمض 10 دقائق كمان أنام وأقوم إن شاء الله بعد ذلك، استيقظت على أذان الفجر، فاتك قيام الليل. ما الذي حصل هنا؟ الذي جاءك هذا ناصح، أنت لم تلتفت إليه، انصرف، هذا لمة ملك. فلمة الملك تأتي ناصحة على سبيل التعريض وتنصرف، لا تستقر في نفس الإنسان. لكن الذي يأتي من الله يأتي بقوة، تشعر كأن الخاطر يحملك على أن تقوم وتعمل فعل الخير. الميزان الثالث، هل جاء هذا الخاطر ابتداء هكذا أو جاء بعد عمل خير؟ قالوا أن أعمال الخير إن قبلها الله من علامات القبول لعمل الخير الذي تعمله أن يقذف الله في قلبك فتح باب عمل خير آخر، عملت الخير الآخر تنفتح شهيتك لعمل خير آخر، وهكذا. فكل عمل خير مقبول من علامات قبوله أن الله يفتح مثوبة يثيب صاحب عمل الخير بأن ييسر له فعل خير أكثر. اتضح الميزان الثالث، إن جاءك هذا الخاطر من الخير بعد عمل صالح عملته فهو من الله مثوبة. طيب ما الفائدة في تفريق بين لمة الملك والخاطر الذي يأتي من الله مباشرة؟ نحن كنا نقول نعرف نفرق بين خواطر الشر حتى نحتال عليها كيف ندفعها، نستعيذ بالله منها، نتخلص منها. طيب وخاطر الخير؟ قال العلماء أن معرفتك لمصدر خاطر الخير يعظم شهود المنة في قلبك لله. قال عندما تشعر أن الله ساق إليك محبوبا من محبوبيه، ملك من الملائكة خصيصا ليكلمك لينصحك، تشعر كيف كرم الله معك، تشعر عظمة هذه المعاملة الإلهية. أنا نائم في غفلة أفتح عيني أشعر أن ملك من الملائكة يكلمني، أي يقذف خاطرا في قلبي، يلم بقلبي، يقول لي قم صلي ركعتين. ملك كلمك. كيف يكلمون الملائكة؟ الملائكة ما تكلم إلا الأنبياء. نقول لا، الوحي لا ينزل إلا على الأنبياء، التشريع لا يكون إلا على الأنبياء. لكن لمة الملك مخاطبات الملائكة نعم يعطيها الله عز وجل للمؤمن الصالح، بل إذا صفى قلبك أكثر وأكثر يمكن أن تسمع بأذنك خطاب الملائكة. من أين جاء هذا الكلام؟ من الحديث الصحيح إن عمران بن حسين تسلم عليه الملائكة رضي الله تعالى عنه وأرضاه، كان قد ابتلي ببلاء، وكانت ثمرة هذا البلاء وصبره على هذا البلاء ورضاه وحسن معاملته لربه فيما ابتلاه فيه أن الملائكة كانت تلقي عليه السلام، وكان يسمع تسليم الملائكة. ما الفائدة من ذلك؟ طيب تسليم الملائكة يزيدك ينقصك في قربك من الله؟ أن ملك كلمك أو خاطر قلبك فيها زيادة؟ الحقيقة أن النافع والضار هو الله، لا ملائكة ولا إنس ولا جن ولا أحد. لكن المعنى هنا أن الله قد لاطفك. معنى هذا الكلام أن الله يلاطفك. اسمع يا سائر الله، يا مريد الله، يا مريد القرب من الله، إن الصادق في إقباله على الله يتهيأ لنيل إكرامات الله له، يتهيأ لملاطفات الله سبحانه وتعالى لعبيده. هذا يزيد القلب معرفة بالله، يزيد القلب استشعارا لفضل الله. وأما التي تشعر أن الله قد قذفها في قلبك مباشرة هذا إلهام، فألهمها فجورها وتقواها. الإلهام علامة اعتناء من الله تعالى بك، أن يخاطب الله تعالى قلبك، هذا عطاء من الله عز وجل. اسمع لا تخلط
يجي واحد يقول خاطبني ربي في قلبي، قال لي معليش الليلة لو نمت ما في مشكلة لو ما صليت. استغفر الله، هذا اللي خاطبك الشيطان. لا تجعل الشيطان ربك. الضابط هنا الشريعة. إذا تأكدنا أنه خير الكلام بعد ما وضعناه على محك الشريعة واعتبار السلف الصالح ومخالفة النفس، الكلام ما بعد ذلك. فالإلهام عطاء من الله عز وجل يبرز من حضرته إلى قلب الصادقين من عباده، يقذفه في قلب عباده. إن من أمتي محدثون وإن منهم عمر، يقول النبي صلى الله عليه وسلم. يأتي سيدنا عمر بن الخطاب فيلهمه الله، يلقي في قلبه يا رسول الله لو اتخذنا من مقام إبراهيم مصلى. فينزل جبريل من السماء السابعة يقول لسيدنا محمد في القرآن الكريم واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. تأخذ سيدنا عمر غيرة ربانية على أزواج النبي صلى الله عليه وآله وسلم، فيقول يا رسول الله لو أمرت زوجاتك بالحجاب، فتأتي الآية التي تأمر زوجات رسول الله صلى الله عليه وسلم بالحجاب، حتى قال رسول الله إن من أمتي محدثين وإن منهم عمر رضي الله تعالى عنه وأرضاه. يقف سيدنا عمر بن الخطاب كما جاء أيضا في النص الصحيح في الأثر الصحيح، يقف على المنبر يخطب في أيام خلافته الراشدة عمر رضي الله عنه، وهو في الخطبة خرج عن نسق الخطبة وقال يا سارية يا سارية الجبل الجبل يا سارية الجبل. فأخذ الصحابة يلتفتون إلى بعضهم البعض. جاء في أسد الغابة أن سيدنا علي بن أبي طالب لما رأى الصحابة ارتبكوا قال دعوه فسيسرى عنه، اتركوه. فهم سيدنا علي المسألة. فلما انتهى من الصلاة سألوا سيدنا عمر ما الذي جرى يا أمير المؤمنين؟ قالوا ماذا وما الذي جرى؟ قالوا كنت تخطب فإذا بك تقول يا سارية الجبل يا سارية الجبل. قال نعم، خطر بقلبي أن العدو يلتف على سارية من جهة الجبل في نواحي سمرقند، أكثر من 3000 كيلو بينهم. جاء الجيش فسألوهم قالوا سمعنا صوتا كصوت عمر يقول يا سارية الجبل يا سارية الجبل. ما الذي حصل هنا؟ الذي حصل هنا إكرام من الله ساقه إلى قلب سيدنا عمر. ما الذي أشعر عمر في تلك اللحظة بأن سارية يحتاج إلى هذا التنبيه؟ الله ألهم سيدنا عمر ذلك الأمر، الله ألهمه. دخل أحد الأعراب كان ينظر إلى امرأة نظر مما حرم الله تعالى نظر بعين غير صحيح، فلما جلس في مجلس سيدنا عثمان ذي النورين رضي الله عنه تغير وجه سيدنا عثمان، قال أيزني أحدكم بعينيه ثم يأتي إلى مجلسنا دون أن يستغفر؟ صرخ الأعرابي قال وحي بعد رسول الله؟ قال لا، ولكنها الفراسة، اتقوا فراسة المؤمن فإنه ينظر بنور الله. هذا في أمور التعاملات مع البشر، هي في أحوال معاملتك الخاصة مع الله أدعى وأعظم. فإذا استشعرت أن الله الآن يقول لك قم صلي ركعتين، أن الله الآن يقول لك قم تصدق، أن الله يلهمك أن تتحرك نحو الخير، بادر، لا تتأخر أبدا، سارع، استجب إلى ربك وأنت مستشعر الله تفضل عليه. تريدون فائدة أخرى لهذا الموضوع؟ تأتي الفائدة الأخرى. الفائدة الأخرى لهذا الأمر وهو أن نعرف ونستشعر ونحس بأن هذا الخاطر من الخير جاء إلهاما من الله عز وجل، أن تتخلص من مرض العجب. سيأتي الكلام عن تفصيله في أمراض القلوب، في آفات النفوس. العجب أن يغلب على قلبك الشعور بأنك أنت الذي عملت من نفسك من ذاتك، تمن على الله. أنا صليت الآن أعطيني، أنا زكيت الآن أعطيني بعرقي كما يقولون، هذا استحقاق، أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين التي ضيعت إبليس. قال ما الذي يحميك من العجب؟ كلما استشعرت أن كل عمل من الأعمال الصالحة كان بدايته خاطر من الله عز وجل أو خاطر جاءك من الملك ساقه الله تعالى إليك، هل يمكن أن تعجب بنفسك؟ هل يمكن أن تمن على الله بعمل أنت استشعرت وشعرت أنه ألهمك إياه، أنه ساق إليك ملكا نورانيا؟ إذا استشعرت هذه المعاني قبل أن تعمل الأعمال الصالحة فلا يمكن للنفس أن تلعب عليك. لكن إن صرت صليت، زكيت، صمت، حجيت، قرأت القرآن الكريم، ما شاء الله رتلت، أتقنت المخارج والحروف، حفظت، أجزت في الحفظ، ما شاء الله عليك، صرت تقوم شيء من الليل، صرت تصوم شيء من النافلة، بدأت النفس تشعر أنا فعلت. كانوا يذكرون أن إبراهيم بن أدهم رحمه الله زار أحد الناس الذين يعرفهم، فلما جاء أراد أن يقضي حاجته وتوضأ، فأراد أن يصلي ركعتين،
فقال انتظر حتى أتيك بسجادة تصلي عليها. يا فلانة، يكلم زوجته، هات السجادة التي جئنا بها من الحج، ليس الحج هذا ولا التي قبلها، الحج التي قبل التي قبلها. فاسترجع سيدنا إبراهيم بن آدم قال إنا لله وإنا إليه راجعون. قال وما ذاك؟ قال أبطلت ثواب 3 حجج في لحظة. جالس تستعرض من الحجة التي قبلها والتي قبلها والتي قبل التي قبلها. بعض الناس تزورهم يقول لا هاتونا من التمر الذي جبناه من العمرة، مش هذه العمرة التي قبلها. انتبه، لا بأس، افرح بالحج وافرح بالعمرة وحدث بنعمة الله، لكن انتبه لا تشعر بشيء من المنة. تعرف أين المحك في ذلك؟ لما تحصل لا قدر الله مصيبة أو مشكلة، كلنا تحصل لنا مشاكل، أجارنا الله وإياكم من المصائب. إذا جاءت مشكلة وحصلت لك، انغلب على قلبك الغفلة عن استشعار أن هذا خاطر كان من الله، الأعمال الصالحة، تبدأ آثار المنة. يا رب أنا ماذا عملت؟ أنا ما غلطت. يا رب ليش المصيبة تجيني هذه؟ شوف هذول اللي يعصونك ويفعلون كذا وكذا، ليش أنا من بين الناس كلها أنا الطائع المستقيم وتجيب لي هذه المصيبة؟ أخسر في هذا الصفقة، ما أنجح في الترتيب الفلاني. من أين دخل الشيطان عليك هنا بهذا العجب؟ من أين لعبت عليك نفسك؟ عندما فعلت الخير غفلت عن أن هذا الخير الذي فعلته كانت بدايته خاطر الله ساقه إليك، هو فضل من الله تعالى. ولهذا كان السلف الصالح إذا عمل أحدهم عملا صالحا يقول أحتاج أن أشكر الله على أن وفقني لهذا العمل الصالح، ثم يقول أحتاج أن أشكر الله لأنه وفقني لأن أشكره على العمل الصالح، فيرى أنه في دوام الحياء من الله سبحانه وتعالى. هذه معاني، لكن هذه المعاني عليها قوام سيرك إلى الله، لأن الله عز وجل غني عن صلاتنا وصيامنا وحجنا وزكاتنا وجهادنا وأعمالنا كلها، ولكن يناله التقوى منكم. إذا رأى من قلوبنا استشعار هذه المعاني ثمن هذه الأعمال. كنت سمعت من أحد المشايخ هنا في الشام، شيخ محمد شقير حفظه الله، ولعله ينقلها عمن قبله لكني سمعتها منه، قال كلمة هزتني كثيرا. قال الأعمال الصالحة كلها أصفار. انتبه للكلام هذا، لكن لا تأخذ نصفه وتترك الباقي. قال الأعمال الصالحة كلها أصفار. قال الصلاة 0، الحج 0، الزكاة 0، الصدقة 0، الذكر 0، التلاوة 0، ورقمها الإخلاص. معك 0 3 أصفار، حطيت جنبها رقم صارت كم؟ 1000. 0 100، 3 أصفار 1000، 4 أصفار 10,000. تزيد، كل ما زدت الأعمال الصالحة تزيد، لكن لو أبعدت الرقم هذا أصبحت أصفار لا قيمة لها. قال أعمالنا الصالحة كلها أصفار، ورقمها الإخلاص لله عز وجل. والإخلاص عمل ولا معنى؟ الإخلاص معنى نعيشه. لهذا في سيرك إلى الله الأساس هو المعاني، والمعاني هي التي تجعل الأفعال والأعمال تثمر فيما تقابل به ربك سبحانه وتعالى. اتضح لنا الآن اتضحت هذه الميازين، واتضح لماذا نحن بحاجة إلى معرفتها. هذا علم جديد، هو علم قديم عاشه الصادقون قبلنا، لكن جديد على المستمع. يمكن ما تشعرون أن بحاجة إلى تطبيق هذا العلم، أن نعيشه. نحن بحاجة إليه، لكن دعونا نحوله إلى عمل، إلى شيء حقيقي نعيشه في اليوم والليل. من لم يتضح له هذا الأمر يمكن أن يسأل. إن شاء الله سترون على الشاشة عندما يعرض هذا المجلس، سترون موقعا في الشبكة. هذا الموقع من خلاله يمكن أن ترسلوا استفساراتكم حول هذا الأمر. أيضا بإذن الله عز وجل سترون فيه ابتداء بمحاولة دليل تعريف بالمشايخ الذين في بلدان الذين نعرف فيها مشايخ يمكن أن يرجع إليهم، لأن مثل هذا الأمر لا يكفي فيه أن تسمع حلقات في مسجد أو تراها في التلفاز. هذا الأمر يحتاج إلى إرشاد، إلى مراجعة، إلى أخذ عن مشايخ، وإن شاء الله سيعلن عن ذلك بما نستطيع قدر المستطاع. بقي شيء، تتذكرون في المجلس الماضي قلنا أن خاطر الشر أحيانا يتلون في صورة الخير، يأتيك في شكله خاطر خير، لكن هذا الخاطر من الخير في حقيقته شر، صورة خير وفي باطنه شر. كيف خير في باطنه شر؟ نعم ممكن. كان يذكرون قصة على سبيل الدعابة وهي حصلت مؤسفة. شاب أراد أن يخرج لشيء من الأعمال التطوعية الخيرية، أصحابه قالوا عندنا عمل تطوعي وننقذ أناس ونساعد فقراء ومحتاجين ولا تكن أناني. حمسوه تحمس سيخرج لعمل خيري. عندما لبس وخرج وهو مستعجل تأخر 5 دقائق عن الموعد، جاءت أمه عجوز على باب البيت. ولدي أنا جيت من السوق والأكياس ثقيلة، ساعدني ندخلها إلى يا أمي أنت على أكياس سوق بطاطس وطماطم، أنا سأخرج لمساعدة ناس في مسألة مهمة وكبيرة، يا ابني طيب بس ساعدني قليل دقائق. يا أمي أنا مستعجل. أمه وقفت في طريقه،
يا أمي الله يحفظك، أمسك بكتفي أمه. يا أمي الله يحفظك، هذا إنقاذ أرواح. يا أمي ابعد الله يبارك فيك. طاحت أمه على الأرض، انكسرت رجلها. العمل في مبدئه خير أو شر في بدايته، وذهب إلى أين؟ إلى مساعدة ناس، إلى دعوة إلى الله، إلى مساعدة فقراء، إلى أعمال إغاثية، إلى جهاد، إلى أي عمل خير. لكن في الطريق ماذا فعل؟ ارتكب معصية لا تكافئها الأعمال الخيرة الأخرى. ما السبب؟ أن هذا الخاطر أثناء الاستجابة له، ليس ذات الخاطر، الأعمال الخيرية نريدها ليس ذاتها، لكن استجابته لهذا الخاطر كان فيها نوع من الإغفال لاحتمال ورود الشر والاستدراج من الشيطان. طيب كيف نتقي مثل هذا الفعل؟ إنسان خطر في باله أن يذهب إلى مكان لعله يتفكر في بساعة يتفكر فيها يتقرب إلى الله، واستجاب بدون تأمل ولا تفكر ولا استحضار نية ولا مع أعمل الميزان الذي سنتكلم عنه الآن. وفي الطريق فتن بامرأة متبرجة أو هو فتنت بشاب ومال إلى معصية، وهو راح يتفكر يتقرب إلى الله. ما الذي جعله يخسر؟ أو مر على أناس يتنازعون على شيء من الدنيا فدخل معهم وأخذ شيء مما لا ينبغي أخذه. ما الذي أضاعه هنا؟ حصل خلل. قال العلماء هناك 4 موازين تعرف بها هل هذا الخاطر خير ولا شر، وإن كان في صورته خير. المسألة ليست في العمل، المسألة في الخاطر الذي قذف في قلبك، كيف تعمل هذا العمل. قالوا انظر إلى كيفية استجابتك لهذا الخاطر، فإن وجدت نفسك تستجيب في عجلة دون تأنٍ، وأمن دون خوف، ونشاط دون خشية، وعمى عن العاقبة، 4 أشياء أعيدها. عجلة دون تأني، يلا هذا في خير استعجل من غير ما يفكر ما هي أفضل كيفية سيعمل فيها هذا العمل. وأمن دون خوف، ما فكر قد أخطئ في المعاملة مع الله، قد لا أكون مخلصا، ولا أعني بهذا التفكير أن تتراجع. فكر واستمر، اخرج إلى الخير، واخشى أن يكون عندك نقص إخلاص. لا يأتي الشيطان يضحك عليك، أنت غير مخلص، أحسن نجلس. طيب أنت جلست وفرت على الشيطان أصلا. هو لماذا يحتال عليك بالرياء؟ ليحبط العمل، ليذهب الأجر. فإذا أنت تركت العمل من أجله وفرت عليه الجهد، يقول لك شكرا. لكن لا، عجلة دون تأني يعني دون تفكر في المقصود، دون تأني، دون النظر في كيف تؤديه، وخوف وأمن في غير خوف، ما حسبت حساب للعواقب، ما خفت أن يكون هناك نقص في الصدق في تصحيح النية. ونشاط في غير خشية، تؤدي العمل باجتهاد لكن أثناء أداء العمل بنشاط دون شعور بالخشية في العمل. وعمى عن العاقبة. ما معنى عمى عن العاقبة؟ يعني ما فكرت ما مقصودك من هذا العمل. قررت أن تعمل عملا خيريا إغاثيا، لماذا تعمله؟ فقط لأنه إنساني ومشينا، أو تريد بذلك أن تتقرب إلى الله بعمل يحبه الله؟ تريد أن تستخرج من قلبك معنى الرحمة، الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى. فالنظر في عواقب الأمور أساس. ولو رأيتم أكثر الأعمال الخيرية التي تحولت بعد ذلك إلى أعمال خاطئة أو تضر المسلمين أو تضر بالدعوة إلى الله عز وجل، لوجدتم أن الذين استجابوا لها قد يكونون ممن أراد الخير لكن أغفلوا هذه 4. كانوا في عجلة بغير تأنٍ، ونشاط في غير خشية، وأمن في غير خوف أي من الله، وعمن عن العاقبة، عدم النظر إلى عواقب الأمور. فكل خاطر خير استجب له وسارع، أمرنا بالمسارعة إلى الخير. لكن فرق بين المسارعة وبين العجلة. المسارعة أن تخرج من نفسك قرار العمل وتبدي لله عز وجل همة العمل. لكن العجلة عدم النظر في كيفية أداء العمل على طريقة يحبها الله. سمع أن من صلى 20 ركعة فقد أدى التراويح كاملة كما جاء في السنة، الذي عليه الخلفاء 4 والمذاهب 4 والجمهور أن كمال التراويح 20. تريد تصليها 8 صليها 8، صليها 6، صليها 10، صليها 2 ركعتين، لا تجعل المسألة قضية. لكن المقرر عند أهل العلم الجمهور أن كمال التراويح 20. قال واحد أنا أريد كمال السنة في التراويح، صلي 20 كما عليه جمهور الصحابة وأهل العلم. قام يصلي، أين تذهب؟ قال سأذهب للمسجد الفلاني. لماذا؟ قال والله شيخ ضرب الرقم القياسي، الله أكبر، آمين بعد الفاتحة، بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله أكبر، فرفر بسرعة يخلص صلاة التراويح. الله الصمد الركعة الثانية، لم يلد ولم يولد الركعة الثالثة. قال لماذا بحث عن المتعجل هنا؟ هذه العجلة المذمومة، ما يكاد يركع لو قد اعتدل. ما الإشكال هنا؟ أنه أدى العمل من حيث العدد كاملا،
لكنه لم يلاحظ هنا لا الخشية ولا التأني ولا الخوف ولا النظر في العاقبة ثمرة الصلاة. إذا اتفقنا على ملاحظة هذه الأمور الأربعة لنميز بين خاطر الخير الحقيقي وخاطر الشر الذي يأتي في صورة الخير بكيفية الاستجابة له. خرجنا من هذه الحلقة بمعرفة أو بهذا المجلس من هذا المجلس بمعرفة التفريق بين خواطر الخير وكيف نتعامل بها، التي من الله مباشرة إلهاما والتي من الملائكة لمة، وخرجنا منها بمعرفة كيف نفرق بين خاطر الخير الحقيقي والشر الذي يأتي في صورة الخير. بقي عند انصرافك من هذا المجلس هل ستعمل بمثل هذا الكلام؟ هل ستخصص وقتا تتأمل فيه وتتفكر؟ هذا سيرك إلى الله. اللهم يا من وفق أهل الخير للخير وعانهم عليه، وفقنا للخير وأعنا عليه، لا تحرمنا خير ما عندك لشر ما عندنا، فضلا وإحسانا وجودا وامتنانا برحمتك يا أرحم الراحمين. واللقاء بإذن الله في المجلس القادم للحديث عن مداخل الشيطان على النفس، على الإنسان، وكيفية التخلص منها. عاذنا الله وإياكم من الشيطان، والحمد لله رب العالمين.